رجعنا وياكم اعزائي المشاهدين بحلقة جديدة من برنامجكم الديني، قناتكم الفضائية المفضله. اليوم ويانا ضيف جديد، الشيخ وراي فاتحة عشاء. شلون شيخنا؟ شلون شيخنا؟ تناول بما بيننا الحديث. نعم، مساء الخير، رحبوا معي ضيوف كرام، مساء الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكيد. نبدأ بهذه الكلمة. اكيد شيخنا، اكيد شئت يعني. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخنا، اليوم حابين تحدثنا عن التطور اللي حدث بالاونه الاخيره، ظهور الانترنت او بمعنى الاحرى النت. نت أو برغي، ها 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 ها، اضحك يا كلب، اضحك. stop stop، من والديك، شنو السالفة؟ احنا على الجو. العب، اكمل شيخنا، على الجو، احنا على الجو. خاف تستبرد، ها ها ها. يلا شيخنا، بس خلينا نكمل الحلقة رحمه لوالديك. علاوي، ارجع ويانا الترحيب مالنا، ولا اقول لك سؤال ثاني، هذا راح يتعبنا. شيخنا، وراي حلقات. أكمل. والله وراي حلقات. أكمل. اريد اكمل، ايه، علاوه الثانية. راح اللحم. شلون شيخنا؟ اكمل. شيخنا، حابين نسألك سؤال آخر، شنو رأيك بالأغاني؟ الاغاني فاسقة. أكيد شيخنا. واي واحد يحطها فاسق. أكيد. زين شيخنا، شو تحب تنصح شو يخلي الشاب العراقي أغنية؟ نغمة خفيفة. مرخية للجسد. مهدئة للأعصاب. أكيد شيخنا. مقوية للنظر. كما تأكل الجزر. يا جزر، stop stop، صدق كذب؟ يعني هاي كلها على مود الأغاني؟ نعم. لا إله إلا الله. هاي شنو هاي؟ هذه ايه؟ انها حلال. ليش عود؟ انها تدعي انها تركت اهلها. ايه؟ ووافت للحبيب. صار لك نص ساعة انا وراي حلقات.